مول الفيسبوك سولته الصحفية، قالت ليه: شحال الثروة ديالك؟ شنو قال لها هو؟ قال لها: واش قبل ما تسولي السؤال ولا من بعد ما تسولي السؤال؟ السيد تبارك الله غادي وكينتشر في الثروة ديالو. وهادي راه داروا عندنا حتى حنا. دخلنا عليك بالله. حتى حنا مشات الصحفية عند الفراشة اللي كيفرشوا في الطريق. وسولاتهم، قالت لهم: شحال الثروة ديالكم؟ واش قال لها؟ جاوبوها، قالوا لها: واش قبل ما يدوز القيد ولا من بعد ما يدوز القيد؟ هي كتختلف. هذه وكتنقص. ولكن بيني وبينكم كيبقى المغرب اجمل بلد في العالم. المغرب فين غيكون اجمل بلد؟ فين؟ كيفاش؟ فين غيكون؟ لا ما واش عمرك شي المغرب فات المغرب؟ المغرب راه حدو المغرب. انا راه بغيت نقول اجمل بلد في العالم. دابا انا فهمتك، انت بغيتي تقول الصراحه. ها؟ انا كذاب، مرتاح دابا؟ انا كذاب. ولكن واش عارفني علاش قلتها؟ لا، ما عارفش. المغرب اجمل بلد في العالم باش كيعجبك ببزاف الثقافات وبزاف الاجيال. ناخذ مثلا كتلقى جيل كينسيك في جيل، ناخذ مثلا جيل الستينات. واش حاضر معنا جيل ديال الستينات هنا؟ لا، اغلبية كيضربوا الحسوه وكينعسوا في البلاصة هذه، ما كيديروا والو، ما يتفرجوا ما يديروا. بعدا باش نتفاهموا، الجيل ديال الستينات هما بواتنا، صفقوا عليهم مزيان. كتلقاهم كاملين متفقين على جمله. شي جيل ديال الستينات راه هو دخل الستينات، مرحبا بك. مرحبا. مرحبا. وكتلقى هاد الوالدين ديال جيل الستينات كاملين متفقين على جملة واحده. والدينا ما قراوناش. اولي اولي اولي، عرفتي انا كون قراوني والدي شنو كنت غندير؟ ويلي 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 ويلي، عرفتي انا كون ما خرجوش من القراية اش كنت غندير؟ اش كنتي غدير؟ وكون ما خرجونيش نوريك اش ندير. اجي، شكون انت؟ اهلا اهلا، واش بات سعيد هذا؟ يا هو هذا بات وادي. ايه هو هذا. مرحبا مرحبا. انت خرجوك من القرايه؟ خرجونا من القراية اش وانت غدير؟ شوف. ولكن شوف، شد لي في الوليدات تقراو. لا، الوليدات تبارك الله. تبارك الله. وديع تبارك الله راه كمل قرايته. تبارك الله، راه سعيد راه كمل قرايته. ايوا مزيان مزيان. هما ترى خدموا. خدموا خدموا. فاش؟ كيضحكوا اللي خدامين. تربي، تبارك الله عليك. لا قراو تبارك الله. لا، قراو، قراو. عاد شوف، عاد كاين الجيل ديال السبعينات اللي هما مواتنا. راهم داروا الواتساب مؤخرا ياك الامهات؟ بعدا واحد القضيه، ما كاينش اللي ما صيفطاتش ليه بون داك الفيديو اللي دار تحرقات بسبب chargeur. بحال ها ال chargeur هو اللي كيحرق الديور. وكتلقاهم اكثر جملة متفقين على الامهات ملي كتعيط لك وتوحشك هي: كيدير الجو وليدي؟ كتلقاها: الو وليدي. الو الوالده. وكي داير؟ الحمد لله. بخير؟ بخير. هاني؟ الحمد لله. وقول لي يا وليدي، كي داير الجو عندكم؟ والجو بارد شوية الوالده. ايوا تغطى وليدي مزيان، تغطى. لا، مغطي، مغطي. هاكا باك بغى يهضر معاك. دوزي لي الوالد. الو وليدي. الو الوالد. كي داير؟ الحمد لله. بخير؟ الحمد لله. شي بخير؟ الحمد لله. بخير؟ الحمد لله. ربي بخير؟ الحمد لله. شي بخير؟ الحمد لله. هاني؟ الحمد لله. صافي على خير؟ الحمد لله. وقول لي يا وليدي، كي داير الجو عندكم؟ والجو راه بارد بارد شوية الوالد. ايوا تغطى وليدي، هاكا عمك بغى يهضر معاك. دوزي عمي. الو وليدي. الو عمي. كي داير؟ الحمد لله. امان؟ الله الا بخير. تعال. الله الا بخير. حابك للشيوم. الله الا بخير. قرايه. الله الا بخير. دراسه. الله الا بخير. مدام. الحمد لله. فيدات. الله الا بخير. وما قلتليش لينا الجو كي داير عندكم؟ والجو بارد عمي، بارد. ايوا تغطى، هاكا عمتك بغات تهضر معاك. والو ولد خويا، كي داير؟ سخون الولد، سخون عمتي. شنو هو؟ الجو سخون. دابا سي سعيد، دابا هما قلتي لهم بارد وعمتك قلتي لها سخون، علاش؟ واش عمتك؟ لا. ادخل سوق راسك. اي اي.